كما تعرف الجميع، البداية ديال البطولة ما تكون سهله، خصوصا مع اللاعبين اللي عندنا اول مرة تيكتشفوا قسم الهوات. هذا ما يمنعش اننا عندنا حاسين بالمسؤولية اللي علينا، المسؤولية ديال اننا تنحملوا قميص الرجاء. اللاعبين اليوم في البداية ديال المقابلة كانت واحد البداية زعما قويه، تمكننا نسجلوا هدفين في الشوط الاول. كاين واحد الاخطاء الدفاعية ديما اللي تنتلقاو بها اهداف، خصوصا les balles arrêtées. هذا تيتكسب، اللاعبين عارفين الصغار ديال السن ديالهم، يعني هادشي تيبغي شوية الخدمة وشوية الصبر وتيبغي شوية l'expérience. ونتمناو ان شاء الله ان هاد النتيجة هذه تحفزنا اننا المقابلات الجاية ناخذهم ان شاء الله بكل جديه، وان شاء الله يكون خير. الدراري تقاتلوا، طبقنا الكلام ديال السي رشيد وداك الشيء بان في رقعة الميدان. انتصرنا بثلاثة اهداف، الحمد لله. هذا الشيء عايز يزيد يحمسنا باش نزيدوا نربحوا ونزيدوا ناخذوا ثلاث نقاط في الماتش ان شاء الله. وهما كانوا شي مشاكل، الحمد لله صحنا داك الشيء اللي كان، وكنتمناو ان شاء الله المقابلات كاملين ان شاء الله الجايين وعطينا position احسن من اللي كانوا، وكنتمنى التوفيق للدراري كاملين، bon courage.